اخوان شوفوا معايا شحال من pièce تبدلت على واحد المشكل في هذا الاودي، problème défaut كيما نقولوا défaut. هذا تبدلوا les injecteurs بربعه، ال calculateur moteur الاولى، ال calculateur moteur الثانيه. ال défaut هو هذا، هانتي l'auto ما كديماريش، ما كتكونيكطاش مع ال diagnostic. اول حاجة ما كتكونيكطاش، ما كتعطيك والو، وال ressort شاعل وتشيك ال ressort clignote. خويا نبارطاجي معاك هذه المعلومة في سبيل الله، بصح ما تبخلش علينا ب like اصاحبي، like دير واحد القليب، خلينا واحد القليب احمر في هذا الفيديو وشي commentaire زوين واعاده نشر الفيديو للاصدقاء. يلا تشوفوا معايا المشكل. هذا الدراري المشكل اللي فيها، اولا ما كانوا فيها مشاكل، لقيت واحد 5 فولت كانت مقطعه في هاد l'installation هذه، ها هي اول حاجة صوبناها. من بعد فين جينا عاوتاني؟ جينا هنايا، شوف لقينا الكارثة، شوف هادو لقيناهم كلشي مقطع، ها حنا صوبناهم دركا، غادي نسيو نديماريوها وغادي تشوف. ها حنا دابا ملي قلنا داك الخيطان غادي نسيو، بسم الله. ها يا خويا ديمارات بامان الله. يلا خويا partager هاد الفيديو مع الاصدقاء وستنا فيديو جديد ان شاء الله. وتفرجوا الدراري الديفويات راه ما كنخلطوش حنا ونطيحوا عليهم، راه كنضربوا مخنا كنعصروا معاهم وانت كنعطيوهم لك ساهلين ماهلين.